التدريبيات عندي موجود برنامج متقدم مع القلم القاري الناطق. إذا نفر يبقى إنجليش انترميديت متوسط، فوق متوسط upper intermediate، إذا أنت يبقى أدفانس متقدم، إذا أنت يبقى محترف بروفيشنال، ولا أنت يبقى اختبار توفل. في اختبار توفل هذا كامل معهد مع القلم القاري الناطق with listening, with speaking, with reading, with writing, grammar, vocabulary, exercise, conversation. هذا أول أنت تشوف إكسبو 1. إكسبو 1 4 مستويات، وهذا بعد الأربع مستويات هذا كله 5 مستويات. بعد هذا متوسط، فوق متوسط، متقدم ومحترف. هذا برنامج ممتاز جدا، نمبر 1 في العالم وفيري بروفيشنال. وإذا أنت هذا 8 مستويات، إذا أنت تتعلم من معهد ولا كذا أقل شيء واحد نفر سدد 8 إلى 10 ألف ريال. بس هذا كامل برنامج 650 وللعائلة كامل. هذا معلم إلكتروني معك. Very easy to learn English, very easy to learn English, very professional طريقة. مرة سهل. My brothers, my Arabic is not good. I am really sorry, but I want to explain you عشان انت فاهم. اثنين كتاب مستوى أول حق intermediate، هذا مستوى ثاني حق intermediate. كل مستوى اثنين كتاب with listening, with speaking, with reading, with writing, grammar, vocabulary, exercise. اثنين مستوى، جزء اثنين جزء. advance اثنين مستوى، مستوى واحد، مستوى اثنين. upper intermediate مستوى واحد، مستوى اثنين. محترف professional level 1 level 2. هذا إذا أخوان أخوات وكل أي واحد يبغى يتعلم ما أحتاج له معهد، ما أحتاج له معهد. إن شاء الله تعالى، إن شاء الله تعالى أنت تقدر مستفيد في البيت. بس تسوي جدول. إذا أنت يبغى تتعلم لازم ضروري جدول. إذا أنت روح معهد أنت روح كل يوم في فايدة. وهذا أنت سوي جدول. إذا أنت سوي جدول إن شاء الله تعالى أنت يقدر مستفيد من هذا. شوف أخوان I want to explain you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا مستوى أول. Excellent production of English. هذا متوسط. C. متوسط إنجليزي، مو متوسط مدرسة. For example إذا أنت يبقى conversation for example تشير. Good morning, sir. Good morning, Mr. Jack. I hope the washing machines I ordered are better than the ones of the old model. Yes, the new model is better. It is automatic. same sir. here's other conversations بعدين reading يعني قراءة. I find the hobby gives me relaxation and peace of mind. It's the absolute opposite of what I do in my own sport in terms of aggressiveness. You can't be noisy and loud with body gringers. بعدين في تمرينات موجود، But I'm as competitive. بعدين without في showing objective my موجود، voice بعدين as exercise I'm موجود. competing with my iron. Ahmed's family live in a flat. بعدين It's on the reading first floor. قراءة. It consists of 5 rooms and بعدين في kitchen. grammar. Grammar. هذا كله جرامر يبدا من مستوى اول الى محترف، خطوه بخطوه جرامر موجود، وخطوه بخطوه كامل تعلم لغه الانجليزيه موجود. وهذا اقلام ضد الكسر ومره سهل طريقه. هذا C1 intermediate، هذا intermediate level 2. بعدين this one is the upper intermediate. Expo English. Excellent production of English. D. Until recently, people thought that the ink monkey, which lived in China, was extinct. The tiny monkey, which weighs 200 grams, was dead on اقرا كامل صفحه، اقرا خطوه بخطوه، اقرا جمله، اقرا كلمات. this all one 2 books for upper intermediate. Expo English. upper intermediate اثنين كتاب. Production of English. متقدم، متقدم كامل في الانجليش، ما في واحد كلمة في العربي عشان هذا متقدم. advance this one is complete in English but everything is there: listening, speaking, reading, writing, grammar, vocabulary, exercise. After that this one is the professional محترف
مستوى أول ومستوى ثاني. بعد هذا إذا أنت يبغى بعد المحترف يبغى اختبار إلتس، اختبار توفل، اختبار سعاد. هذا اختبار توفل إلتس موجود هنا، اختبار إلتس أوريجينال حق إكسبو، توفل موجود، وفي في اختبار سعاد موجود كمان، وهذا في شاحن موجود، وهذا الشاحن 5 ساعة 1 يوم كامل انت تقدر استعمال، زمان 2 ما تحتاج صيانة. إذا خرب انت غير من نفسه مكان، انت من وين اشتري، من مندوب ولا من مكتبات، أي مكان اشتري. و this one is international program، international برنامج، و thank you very much. وهذا سعر برا ممكن غالي، بس الآن عرض 650 ريال، 650 و 499، هذا تقريبا 1150 و 1150 يعني طقم كامل عندك موجود من 3 سنة إلى محترف كامل طقم 1150، والسنتين 2 مولي معك موجود. وإن شاء الله تعالى إذا أنت سوي جدول، إذا أنت سوي جدول إن شاء الله تعالى أنت يقدر مستفيد من هذا. بس سوي جدول، إذا أنت يبغى إنجليش للحياة لازم سوي 13 كل يوم 40 دقيقة، وإن شاء الله تعالى after 3 months you can speak English. بس على طول، مو يوم الأحد يوم الخميس ولا الجمعة أنت فاضي سوي، لا every day متى فاضي في اليوم أنت سوي. وإن شاء الله تعالى أنت تقدر مستفيد من هذا. إذا عندك أولاد متوسط ابتدائية متوسط ثانوية جامعة لازم يشتري. وإن شاء الله تعالى هذا برنامج مرة قوي للتعلم لغة الإنجليزية. أخوان أنت فايدة إذا أنت كامل يقدر تتعلم مبتدئ، أساسيات، انترميديت، أبر انترميديت، متقدم ومحترف. إذا أنت يبقى حتى توفل، أنت يبقى من روضة إلى توفل أقل شيء 20,000 ريال أنت أحتاج. وهذا كامل ماي برادر، كامل برنامج أنت حصل 1150 ريال من المكتبات في المملكة السعودية العربية. و very easy to learn English، مرة سهل طريقة. وأنا رقم جوال 0599193808. Thank you very very much. أنا مندوب مبيعات. إذا برنامج كويس سوي سبسكرايب ولا ارسل أخوان. Thank you very much عشان هو مستفيد. وإن شاء الله تعالى هذا برنامج مرة ممتاز. إذا عندك أولاد لازم يشتري إن شاء الله، إن شاء الله ما في خسارة. Thank you very much.